التوزيع الطبيعي أو النورمال ديستريبيوشن هو نمط أو شكل تتوزع فيه البيانات وبيكون شكله زي الجرس. فلو كان عندي مجموعات كبيرة من البيانات، فكل مجموعة فيهم حيكون إلها مين وستاندرد ديفيشن مختلف. المين هو النقطة اللي بتكون أغلب القيم قريبة منها. فمثلا لو كانت القيم عندي 90 80 70، فالمين حيكون مجموع القيم على عددهم. أما الستاندرد ديفيشن فهو بيقيس قديش القيم تبعد عن المين. لو كانت القيم كلها قريبة من بعض الستاندرد ديفيشن بيكون صغير، ولو كانت منتشرة وبعيدة عن المين بيكون الستاندرد ديفيشن كبير. طيب ليش هذا مهم؟ لأنه أي توزيع طبيعي زي أطوال الناس أو علامات الطلاب له متوسط وانحراف معياري مختلف عن الثاني. فلو كل مرة بدنا نحسب احتمالات أو مساحات تحت المنحنى، لازم نعمل جدول خاص بالمين والستاندرد ديفيشن لكل توزيع لحاله. يعني حيكون عندي آلاف الجداول كل واحد لحالة معينة، وهذا طبعا مستحيل نستخدمه عمليا. واللي عبر لنا عن هذا الحكي كله معادلة العالم إبراهام ديموفغيه، وهو أول شخص وصف صيغة توزيع النورمال ديستريبيوشن رياضيا، وسميت المعادلة على اسمه ديموفغيه. فالعلماء قالوا ليش ما نوحد كل التوزيعات ونحولها لتوزيع واحد يكون المين إله صفر والستاندرد ديفيشن إله واحد، وهيك بسطنا الموضوع لنقدر نتعامل معه ونحسب الاحتمالات اللي بنعبر عنها من خلال تحديدنا للمساحات تحت المنحنى. وهون اجت فكرة الزد سكور اللي بتحول اي توزيع لتوزيع معياري واحد، وهيك صرنا نحتاج جدول واحد فقط واللي هو الزد تيبل اللي هنستخدمه لكل حالات النورمال ديستريبيوشن. الزد سكور بتحكي لنا عن بعد كل قيمة عن المين بدلالة الستاندرد ديفيشن مع الاتجاه. فمثلا لو كانت زد تساوي صفر، معناها انه القيمة موجودة عند المين بالضبط، وإذا كانت موجب واحد فهذا معناه إنه القيمة تقع فوق المين بمقدار ستاندرد ديفيشن واحد، وإذا كانت سالب واحد فهذا معناه إنه القيمة تقع تحت المين بمقدار ستاندرد ديفيشن واحد. خلينا نشوف أمثلة ونحل عليه. السؤال الأول بحكي لنا كالآتي: أعطاني الافريج اللي هو المين، وأعطاني الستاندرد ديفيشن، وحكى لي إنه نورمالي ديستريبيوتد. وهالمعلومة كثير مهمة عشان أقدر أستخدم الزد سكور والزد تيبل، بدونها ما بقدر. وبعدين حكى لي بدي أوجد له احتمالية إنه طالب يحصل على علامة أقل من 90 بالامتحان. قبل ما نحل السؤال لازم نعرف إنه الاحتمالية أو المساحة هم من نفس الإشي، فهو بده المساحة هاي أو الاحتمالية هاي اللي تحت 90. بستخدم قانون الزد سكور عشان احسب قيمة زد اللي طلعت معنا 1.5. بعد ما طلعت القيمة بروح على الزد تيبل عشان اشوف الاحتمالية او المساحة. بس قبل لا نروح نشوفها خلينا نشوف كيف نقدر نطلع المساحة مهما كانت قيمة زد. خلينا نفرض انه زد طلعت معي 0.322، وقبل ما اروح على زد تيبل لازم اقربها الى اقرب منزلتين عشريتين، فحتكون 0.32. هسا بروح على الزد تيبل، ولكن ما راح الاقي الرقم هيك جاهز. باخد اول رقم قبل الفاصلة واول رقم بعد الفاصلة، هذول بدور عليهم من العمود اللي على اليسار. هسا الرقم الثاني بعد الفاصلة بجيبه من فوق، وبعمل تقاطع عشان اعرف المساحة او الاحتمالية. خلينا نرجع للسؤال تبعنا. كانت الزد سكور 1.5، بروح على العمود بلاقي 1.5، وبما انه ما في رقم ثاني بعد الفاصلة يعني حيكون صفر. بعمل تقاطع وهيك بكون جبت المساحة او الاحتمالية. فبحكي انه احتمالية انه طالب يجيب اقل من 90 هو الرقم اللي جبناه من الزد تيبل واللي كان 0.9332، وبقدر اعبر رياضيا بهالطريقة. قبل ما نروح على السؤال الثاني لازم نعرف انه الزد تيبل بعطيني المساحة او الاحتمال من بداية التوزيع من اليسار حتى قيمة زد اللي طلعناها. فلو بدي الاحتمالية لجهة اليمين بروح على الزد تيبل وبطلع الاحتمالية من اليسار حتى قيمة زد، وبعدها بطرحها من واحد. ليش اطرحها من واحد؟ لانه المساحة تحت المنحنى كلها تساوي واحد او 100%. خلينا نشوف السؤال الثاني حتى نفهم اكثر. معطيني نفس المعلومات انه نورمالي ديستريبيوتد، الاشي المختلف بس انه بده ياني اوجد له احتمالية انه طالب يحصل على علامة اكثر من 85، على عكس السؤال الماضي اللي كان بده اقل. بحول لزد سكور وبقرب لاقرب منزلتين زي ما حكينا، بس بما انه بده اكبر بحكي واحد ناقص احتمال زد اقل من 0.88، واللي حجيبها من الزد تيبل عادي واللي بتكون 0.8106. فبحكي واحد ناقص هاي القيمة، أهم إشي ما ننسى الواحد، هيعطيني 0.1894، وهاي هي الإجابة النهائية. في المثال الأخير نفس المعطيات، ولكن بدي أوجد له احتمالية إنه طالب يجيب علامة بين 60 و80. هون كيف بدنا نحسبها؟
بكل بساطة زي ما حكينا انه زد تيبل بعطيني المساحة من بداية التوزيع لعند القيمة اللي بدنا اياها، ومساحة ال80 حتشمل مساحة ال60. فبالتالي عشان اطلع المساحة بينهم راح اعمل الاتي: بعد ما اطلع قيم زد واروح على زد تيبل واطلع مساحة كل قيمة فيهم، حطرح الكبير ناقص الصغير، وهيك بنكون وصلنا لجوابنا اللي هو 0.5865. لكن السؤال الحقيقي، لو طلب احتمالية او مساحة لما المتغير يساوي قيمة معينة، شو حيكون الجواب؟ مستني جوابكم بالتعليقات. طيب لو طلب العكس، لو مثلا كان معطيني المساحة وبده زد سكور، حيكون عندي ثلاث حالات. الحالة الأولى أعطاني مثلا المساحة 0.9798، رح نعمل الخطوات ولكن بالعكس ونرجع رجوع. بروح بشوف القيمة من اليسار، وهي حتكون أول رقم قبل الفاصلة وأول رقم بعد الفاصلة، وبشوف القيمة من فوق وهي حتكون ثاني رقم بعد الفاصلة، وهيك حيطلع معي زد 2.05. الحالة الثانية إذا أعطاني مساحة 0.9799، ما راح ألاقي المساحة نفسها موجودة، فبروح أشوف أقرب مساحة عليها. ولما أجي أقارن بينهم لازم أقارن مش بس أول منزلة أو حتى منزلتين، بقارن بالرقم كامل. فهون 0.9799 قريبة لل 0.9798، فحيطلع معي زد نفس قبل شوي 2.05. الحالة الثالثة إذا أعطاني مثلا مساحة 0.9921، برضو ما راح ألاقيها في الجدول، ولما أجي أشوف أقرب مساحة إلها راح ألاقي إنه في مساحتين قراب عليها. فهون شو بعمل؟ راح أطلع زد للمساحتين هذول وأقسمهم على 2، يعني آخذ الأفرج إلهم، فراح أحكي 2.41 زائد 2.42 على 2، هيطلع معي 2.415، وهي هي قيمة زد. وهيك بنكون فهمنا كيف بلشت فكرة التوزيع الطبيعي، وكيف العلماء من أيام دي موافغيه وصلونا لفكرة الزد سكور والزد تيبل. لا تنسوا تشاركوا الفيديو مع أصحابكم المهتمين بالإحصاء، واشتركوا عشان نشوف الفيديوهات القادمة. دمتم سالمين.